ويديروا الكولسه، شراو ايطو وشراو الكاميرون وشراو l'arbitre وشراو اللي يلعبوا ضدك، شراو كل شيء هادو. سبحان الله العظيم، الجزائريين شحال فيهم ديال الصداع وشحال فيهم ديال المشاكل. ربحوا شبعانين المشاكل، خسروا شبعانين المشاكل. شو دابا حاليا اش كيديروا؟ شو هاد المشاكل دابا؟ صافي، تقبلوا الهزيمه. خسرتوا مع فرقه كبيره، خسرتوا مع نيجيريا، تقبل الهزيمه. ما فهمتش علاش دايرين بحال هكا، علاش نتوما بحال هكا؟ ما رضيتوش وكتريبوا في terrain ماشي ديالكم. كون درنا حنا بحال هكا غترضاو نتوما؟ صافي، خسرتي، سير خرج بحالاتك. على قبل الهضرة ديالكم، على قبل ديك بونجاح ديالكم، غنشدوكم نديروا لكم. نيجيريا قرقلاتك، سير بحالك، شد طيارتك وسير بحالاتك. ريحتي في احسن اوتيل، لعبتي في terrain ات مطنطنين، كليتي اللوز، كليتي acajou، كليتي البنان، كليتي التمر ودور مية، عمرتو في جيوبكم، جيتو لقيتو الخير موجود. ما رضيتوش، ما بغيتوش تمشيو، ما سخيتوش، بقى فيكم هاد البيلانتي هذا، ها بقى فيكم هاد البيلانتي. ما فيش اخويا بيلانتي هذا، فما كيما بغيتي.